السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم رندا أحمد. اليوم غنبداو واحد الدرس، واحد الموديل ديال ندير فيه هاد النصف الطوق هذا. كما كتشوفوا نصف الطوق صغير ديال 10 الغرزات. المهم انا ما كنتش غنسجل، ولكن قلت اللهم نسجل معكم هاد الموديل هذا وتكتشفوه. المهم هنايا انايا درت 10 ديال الغرز كما كتشوف في نصف الطوق. صافي حليت نصف الطوق ديالي عادي وبديت كما كتشوفوا. انا هنا ضربت يعني في 10 ديال الغرزات باش تعرفوا. 10 ديال الغرز ضربت الضربه الاولى ونقصت جوج ديال الغرز، وضربت الثانيه والثالثه والرابعه والخامسه ونقصت عاود جوج ديال الغرز وضربت في الغرزه الاخرى. ودابا غادي نضرب في التو ديالي. وهاد الخويط هذا غادي نضرب فيه 3 ديال الغرزات، 3 ديال الغريزات باش نعمروا هاد الخويط هذا. دابا غادي نرجعوا في هاد 3 الغرزات اللي هنا، عفوا وحده جوج 3 ديال الغرزات. المهم هاد الغرزات اللي عندنا الوسط كنعاود نولي فيهم، حيت هنا غادي نكون واحد الحبه، خدمه ديال الحبه او الفراكه كل واش كيسميها. نعاود نولي فيها 3 ديال الغرز، نبقى نمشي ونجي فيهم واحد المسافه حتى تكون عندي واحد الحبه بحال هكا، ونرجع في الغرز. بهذا الشكل ممكن نمشي واحد المسافه حتى تكون عندنا ونبقاو نمشيو ونجيو فيهم. ونحاولوا نتنيوها. الا شلناها باقي خاصها نزيدوها والا شلناها صافي. دابا انايا نكتفي بهذا القدر هذا، يعني بلاتي غادي نمشي وغادي نرجع ونكتفي بالقدر هذا بركه. غادي نرجع باش نكمل الخدمه ديالي هكايا. ولكن نتوما حسبوا عدد الطلعات اللي غادي تطلعوا باش هكا تجيكم الحبات كاملين في نفس الحجم. غتحسبوا هاد الدقات هادو. مثلا انا شحال طلعت من طلعه، واحد جوج ثلاثه ربعه ديال الطلعات. وغادي نجي نولي لهاد الغرزه اللي في الجنب باش نثبت هاد الخدمه ديالي بحال هكايا، ونحاول نزكيها بحال حتى كتكون عندي حبه هنايا. صافي انا نرجع في الخويط غنضرب فيه تا هو 3 ديال الغرزات بحال هكايا. ونضرب في هاد الغرزه اللي في الجنب باش ما ننساهاش. صافي ونولي نرجع في الثوب، نرجع في الغرزه الاولى، نقز هاد الخويط ونضرب في هاد الغرزه اللي هنا في الجنب، ونخلي واحد الخويط بحال هكا كما كتلاحظ. دابا شنو غادي ندير؟ دابا هاد الحبه هادي يعني هاد الغرز اللي كيكونوا هنا من كنتنيوها كيكونوا غرز اكيد 3 ديال الغرزات ديالنا كيبقاو، غادي نضربوا فيهم بهذه الطريقه. نحاولوا نشدوا شويه نكفوا شويه باش ما تجيش مرخيه بحال هكا. نعاود نضربوا في الثانيه، ما نحاولوش نزيدوا شي غرزات، يعني غير هما هذوك 3 نضربوا فيهم ونعاودوا نوليو باش نشدوها مزيان. نضربوا في الجنب ديالها بهذه الطريقه، وننقزوا هاد العوينات هادو او هاد الخويط هذا ونضربوا في الاخر.
نخليو داك الخويط دائما، نوليو نضربو في الثوب، نضربو 3 ديال الغريزات في هذا الخويط بحال هكايا، نرجعو في هاد 3 الغريزات ديالنا عادي ها همايا. غير بخاطر وغادي تقاد ليكم. غادي ندخل الخيط هنا، نخلي شويه الخيط وغادي ندخل الخيط ونرجع ليه، وغادي نرجعو فيهم هكا. وهذا الخويط هذا ما نساوش نضربو فيه 3 ديال الغريزات بحال هكايا. وهاد الغريزه الاخرى دائما نضربو فيها ونضربو في الثوب ديالنا في هاد الغرزه، نقزو هاد العوينات او هاد الخويط ونضربو في هاد الغرزه ونرجعو فيها 3 ديال الغرز هكايا. درنا وحده جوج 3 ونقزو الخيوط هادو ونضربو في الغرزه الاخرى هكا. نضربو في الثوب نضربو 3 الغرز هنايا ونضربو في هاد العوينات من طبيعة الحال، نضربو في هاد العوينات منخليوهمش كما كتشوفوا. 3 ديال العوينات، وحده جوج 3 ديال الدقات، وهنايا كيكونوا 3 ديال الدقات ما كنسمحوش فيهم، يعني كنخليهم كما هما 3 ديال الضربات اللي كنضربوا في هاد الخيوط اللي كيكونوا عندنا باش الغرزه الاخرى ديال هنا ما كنساوهاش. غنبدل الخيط ديالي ونرجع معاه. هاك كما كتشوفوا راه بدا كتبان الخدمه، كطلع حبه في الوسط، وهاد الخديمات كيكونوا بجوج جناب مزوقين، كتطلع رائعه. يعني تقريبا نفس الخدمه اللي خدمت ليكم. الاختلاف اللي كاين بيناتهم هو هاد الحبه هذه. يعني ديك الخدمه اللي خدمت، يعني الفيديو اللي قبل هذا اللي غادي نحط هنا درت لكم عقيقه كنفوتو شويه وكنخدموا عقيقه. بالنسبه لهاد الخدمه خدمتها في نفس الطوق، خدمت لكم حبه. دابا كنخدموا حبه، كنخدموا واحد المسافه بيناتهم، وكنخدموا حبه اخرى باش ما يجيوش لينا مداكسين. غادي ندير واحد الخيط اخر وانا معاكم. نتمنى اعجابكم هاد الخدمه هذه، وما تنساوش الدعم ديالنا باش نزيدو نستمروا نزيدو نجيبو لكم الجديد في عالم الراندا. خلقت الخيط ديالي دربوا الغرزه الاولى، الغرزه الاولى، وكنفوتوا ونضربوا هنا نكونوا خويط كما كتلاحظوا. هذا الخويط نوليو نضربوا فيه الغريزات 3 بهذه الطريقه هذه، ونقزوا هاد العوينات ونضربوا في الغرزه الاخرى بحال هكا، نضربوا في الثوب نوليو نضربوا هنا 3 ديال الغرزات
ونرجعو نضربو هنا هاد الغريزات هادو. دابا غادي نكون واحد الحبة، يعني ضربنا تقريبا مشينا وجينا هنا شي 4 المرات، شي 4 طلعات بيناتهم. ودابا غادي نولي نبقى نمشي ونجي في هاد الغريزات هادو باش نكون واحد الحبيبه بحال هادي. عاد غادي نرجع نكمل الخدمه ديالي عادي هنايا كما لاحظتوا في الاول. كنبقاو نمشي ونجي. نتمنى الشرح يكون واضح ليكم اخوات. هكايا كنحسبوا هاد الطلعات اللي هنا 1 2 3 4 كنتنيو بحال هكا. انا غادي نعاود نولي نكمل 4. غادي نرجع وصافي غادي نثبتها باش باش تزقى ليا بلاصتها. نحاول نثنيها بحال هكا ونضرب في الجنب ديالها. لاحظوا الغرزه اللي في الجنب ديالها هنا وقتها ما كيبانش لكم بلاتي ما رديتش البال. غادي نثبت التليفون ونرجع لكم. المهم بحال هاد الطريقه كما قلت لكم. هاد الغرزه هذه اللي كتكون في الجنب، يعني هذه كنضربوا فيها، هي اللي كنثبتوا بها بحال هكايا. كنشدوا بها هنايا وكنرجعوا فيها الخويط هذا. كما كتلاحظوا الخويط ديما كيكون هو اللي كنضربوا فيه 3 ديال الغرزات بحال هكايا. ونضربوا هاد الغرزه كتكون لنا دائما غرزه هنا في الجنب، تنضربوها وكنرجعوا نضربوا في التوب. نضربوا هاد الغريزه كنقصوا هاد الغرز هادو ونضربوا هنايا، يعني الغرزه اللي الاخرى ما بين هاد العوينه وهاد ما بين هاد سميت هاد الخدمه هادي كتكون عندنا غريزه وحده نضربوا فيها. ونرجعوا بطبيعه الحال في الغرز اللي كيكونوا نيت فيها بحال هكا. نحاولوا نشدوا يدينا باش ما تجيش مرخيه. 1 2 الثالثه وما نزيدوا ما نقصوا. نجيو لهاد العوينه هادي ها هي كما كتلاحظوا نضربوا فيها، هي اللي غنزكيو بها من هاد الاتجاه هذا. كنزكيو بها الخدمه هذه. نحاولوا نشدوا بيدينا باش هكا تجينا مقاده هكايا. نضربوا في الغرزه الاخرى بهاد الطريقه. نخليو هاد الخويط شويه مرخوف ماشي بزاف. نضربوا في الثوب ونعمروه ب3 ديال الغريزات. ونرجعوا في هاد العوينات هادو 3 ونخليو حتى وحده. نرجعوا فيهم 3 1 2 3. ونرجعوا نضربوا هنايا في هاد الخويط هذا 3 ديال الغرزات.
الغرزة الاخرى ما نساوهاش. بطبيعة الحال دائما نضربو فيها لا من يكونوا غاديين ولا من يكونوا جايين. نضربو في هاد الغريزة هادي نكونو هداك الخويط، نعاودو نوليو نرجعو في هاد الغرزات باش نخدمو واحد المسافة. 3 ديال الغرزات اللي كيكون عندنا هنا كنخدموهم هكا، كنقزو الخدمة هادي وكنضربو في الغرزة الاخرى بحال هكا، ونضربو في الثوب، نرجعو في هاد الخويط ب3 ديال الغرزات بهاد الطريقة. نرجعو في 3 ديال الغرزات اللي عندنا هنا، وغادي نركب الخيط مغسل ليا من البرا وغادي نرجع ليكم نكملو بهاد الخويط. وقرب يتسالي نضربو 3 الغريزات في هاد الخويط هذا ونبدل الخيط. نضربو في الغرزة الاخرى نبدلو هاد الخيط هذا، صافي ركبت الخيط ديالي. غادي نكمل معاكم، نكمل هاد الخيط ان شاء الله ونسالي هاد الفيديو هذا. غادي نضربو في هاد الغرزة الاولى. كنبغي نخدم معاكم شويه واخا الفيديو كيجي طويل، ولكني كنبغي نشرح اكثر باش الناس يفهموا بزاف، يعني البنات يفهموا كثر. ضربنا الغرزة الاولى، نفوتو هاد العيون هادو اللي كنا نقزنا هنا 2 ديال الغرزات. لاحظوا نقزنا هنا 2 ديال الغرزات، وهذا الخويط اللي كنكونو كنضربو فيه 3، يعني كنعوضوهم ب3 ديال الغرزات وكنفوتوهم، يعني كل سطر كنفوتوهم وكنضربو في الغرزة اللي كتكون الوسط صافي. وغنضربو 3 الغرزات ديالنا العاديين. بهادي كيتحسبوا لنا 3، بلا هادي عفوا بلا هادي كيتحسبوا لنا 3. ها هما بداو كيبانوا لنا الحبيبات ديالنا، يعني كنفوتوا واحد المسافه ونخدموا. وهنا كنفوتوا هاد العيون هادو 3 وكنضربوا في الغرزه الاخرى صافي. كنضربوا هنايا في الثوب، كنرجعوا هنايا في هاد الخويط 3 ديال العوينات بحال هكايا. نضربوا هنايا غرزه، هنا غرزه وهنا غرزه، يعني 3. هنا كنضربوا 3 نفس الشيء، يعني نفس اللي درنا هنا كنديروه هنا. نضربوا الغرزه الاخرى ونضربوا في الثوب. هنا كنضربوا الغرزه الاولى نفوتوا هاد الغرز ونكونوا خويط هنا، نضربوا هاد العيون صافي. نفوتوا هاد العيون هادو نضربوا في الغرزه الاخرى، نضربوا في الثوب ديالنا، نضربوا فيها الغريزه الخويط 3 ديال الغرزات. وهنا كنبداو نكونوا عاوتاني في هذيك الحبيبه ديالنا، كنرجعوا في هاد الخويطات هادو في العوينات عفوا، كنرجعوا في هاد العوينات 3 باش نكونوا هذيك الحبيبه. كتكون عندنا او الحمصه، يعني في عندها بزاف سميات الفراكه، الحمصه، الحبيبه، كلش كيقول ليها. المهم هاد الحمصه غادي نقول انا الحمصه هي اللي كنبقاو نمشيو ونجيو فيها واحد عده مرات باش كتكون لينا.
صافي هنا كنثني الحبه ديالي وكنرجع فيها الغرزه اللي كتكون في الجنب باش كنثبتها بحال هكايا كما كتلاحظ كيجيو بحال هكا على هذا الشكل هذا. صافي هنا كنضربو 3 الغريزات ديالنا العاديين. اما الجنب الاخر حتى كنرجعو عاد كنثبتوه، يعني الجنب هذا كيبقى مفكوك حتى كنرجعو بالخدمه عاد كنثبتوه. نضربو الغرزه الاخرى اللي عندنا هنا، نضربو الثوب نوقفو هنا ونرجعو ب3 الغريزات اللي عندنا هنا. نحاولو نشدو بيدينا ونعاونو باش هكا ما تجيوش مرخيه ولا يجيو الغرزات يعني واسعين بحال هكا. ونجيو لهنا يعني الجنب ديال هاد الحمصه هادي ونكرفو بحال هكا نشدوها بيدينا صافي. ونضربو الجنب ديالها ونضربو في الثوب بهاد الطريقه. نعاودو نرجعو فيها الخويط ب3 ديال الغريزات بحال هكا. هذه هي الخدمه ديالنا ديال اليوم. نتمنى تنال اعجابكم وتكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو هذا يا ربي. المهم غادي كنت نكبر واني صافي هذا هو الحجم ديال الكبر ديالها. المهم نتمنى تكون نالت اعجابكم وما تنساوش الى عجبكم الفيديو وبغيتوا تنضموا للقناه ديالي باش هكا يوصلكم اي جديد من القناه واي حاجه درتها جديده. ما عليكم الا تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس باش هكا يوصلكم اي اشعار ديال شي فيديو حطيته. ونتمنى يعني تدعموني وشكرا بزاف والفيديو القادم ان شاء الله.